بنتي غيرت كل حاجه فيا. انا نفسي ما بقتش عارفاني، اولوياتي اتغيرت، شغلي اتغير، مواعيدي اتغيرت، احاسيسي اتغيرت، نظام حياتي كله اتغير. ممكن يكون في عبء اكتر كتير جدا عليا، بس انا حابه كل حاجه فيه. على الاربطه بتاع الجسم من الاخر كده في بهجه غير طبيعيه لوجودها في حياتي بفضل الله. يعني ممكن نبقى صاحيين طول الليل وبنعيط وبنزن وبنعمل حاجات غريبه جدا، بس اول ما تبتسم في وشي الصبح خلاص شكرا، انا نسيت كل حاجه. كان ماما بقى كوكي عامله ايه؟ نامت ولا لسه صاحيه؟ يعني بقى بصي حته لما تفوق دي انت بقى وظروفك الكويسه، يعني شوفي انت الوقت المناسب تاكليها فيه امتى واكليه. انا هبه، مامة مهاده، انا سنجل ماذر. انا قدمت الورق يوم 22/7 وهي تاريخ ميلادها 23/7. فانا حسيت ان انا كنت مستنياها تتولد، حسيت ان هي دي اللي انا بدور عليها ومعرفش ليه، او هي دي بنتي، هي دي رزقي. لما انا كفلت بنتي بقى نشرت الموضوع ده للناس كلها، يعني انا اعلنت ان انا كفلت من اول يوم انا دخلتها فيه البيت، سواء للاسره، الاصدقاء، الجيران، الناس اللي عندي في الشغل، في المستشفى، العيانين حتى عندي عارفين ان انا كفلت. انا عايزه البيئه تتغير وعايزه نشر الفكره يتغير علشان بنتي ما تحسش بعد كده ان هي طفله غريبه. من وانا صغيره بيلفت نظري اطفال الشوارع، الاطفال اللي مالهمش بيوت، وان احنا لينا بيت، والاطفال التانية دي مالهاش ذنب في اللي هي فيه، ان هي اتولدت لقت نفسها في دار او في الشارع او في اي مكان. يعني اول ما اتخرجت كنا اوريدي بنكفل الايتام، كل واحد بيحط جزء كده من مرتبه ونكفل الايتام في الدار. بدات احس طب ما انا برضو لو هو برضو في الدار، يعني انا بديله فلوس، هو بياكل وبيشرب وكل حاجه، بس مفيش حد بيراعيه، مفيش حد بيذاكر له، مفيش حد بياخد باله منه، مفيش حد بيهتم بيه. لحد بعد كده ما بدات اعرف ان في حاجه اصلا بقى، ان الناس ممكن تكفل طفل في بيتها. رحت لحد استشاري سلوك واستشاري نفسي وقعدت معاه وكلمت معاه، هل انا مؤهله للكفاله ولا لا؟ هل انا هقدر اربي طفله ولا لا؟ خصوصا ان انا مش متزوجه. وجود سند بيفرق كتير. يعني في فرق بين ان الواحد يقدر يتحمل المسؤوليه وبين حد موجود يشيل معاه. يعني انا لو ليا زوج هيشيل معايا، لو ليا اب وام متفاهمين وموافقين هيشيلوا معايا، لو ليا اخوات هيشيلوا معايا زي اي حد طبيعي في اسره طبيعيه. فانا كان فارق معايا ان انا اقنع اهلي، علشان مش مجرد ان انا ما اقدرش اتحمل المسؤوليه، مجرد ان لازم يكون هي ليها بيت، ليها عيله، ليها اسره، وليا انا عموما سند في اي حاجه. ما تخيلتش اصلا قبل ما اجيبها ان انا ممكن احبها كده. يعني انا كنت متخيله ان انا هحبها كطفل، لان انا بحب الاطفال جدا جدا جدا، انما تبقى جزء من روحي لا ما تخيلتش، ومش عارفه حصل ازاي. الله والله لا استني. بنتي اول ما حطوها في ايدي لقيتها بتبص لي وتضحك لي، وهي كان عندها شهرين. فقلت لها وانتي بتضحكي لي؟ لقيتها بتبص لي تضحك لي تاني. قلت لها يا بنتي انت ما تعرفينيش، انت بتحكي لي ليه؟ انا اصلا حتى ما لعبتهاش، انا بس كنت شايلاها وببص لها. البنت حستني، ولما هي حستني انا حسيتها. وخرجت بعد 10 دقايق مقتنعه ان هي دي بنتي. وجيت في البيت وقلت لهم انا لقيت بنتي، وبما ان هم في الولاد عندهم شرط الارضاع رضعتها على طول اول رضعه تاني يوم. اول نقطه لبن نزلت انا عملت عليها فرح. اول ما يبقى في بعض الوعي ان هي فاهمه اصلا انا بقول ايه، ابدا بيها زي ما الناس بتبدا، ان احنا نبدا كقصه كحكايه، وابدا اهلها نفسيا لفكره الكفاله او فكره الاحتضان، وان في ناس مش اطفال بيولوجيين. وبعد كده تبدا تعرف قصتها وانا جبتها منين، وممكن اوديها الدار اللي هي جت منه، وعشان كده انا مسجله لها كل حاجه. في اول حاجه اسمي انا،
هو بيتكلم عن البيرنتس طبعا، فانا دلوقتي اسمي انا بس هبه، وبعد كده جايب الفاميلي تري شجره العائله، فيها جدها جدتها خلانها اعمامها. وسميتها الاسم ده عشان نفسي تبقى حياتها كده سهله وممهده كده زي اسمها يا رب ان شاء الله. الطفل مش محتاج اكله وشربه ومكان ينام فيه وتعليم وكلام من ده. الطفل محتاج رعايه، محتاج تربيه، محتاج حب، محتاج امان. فمش هيحصل حاجه لو حد عنده طفلين واحتضن التالت، او واحد عنده طفل واحتضن واحد، او واحد ما عندوش وبدل ما يدفع الافات مؤلفه في حقن مجهري ياخد طفل ويبدا يربيه ويجرب ويسعى في الحقن المجهري. مش عيب. ربنا خلى ناس ما عندهاش اطفال عشان في اطفال ما عندهاش اسر. فاحنا لو كل اسره خدت طفل هيبقى في تكافل، او اللي هي الكفاله. مش هيبقى في اصلا حد محتاج، لا هم محتاجين اطفال ولا الاطفال محتاجه بيوت.